Sophia, Fink, depuis tout à l'heure je t'appelle. يلا صوم الصباح هادي ما نعسيش ولا مالك. ملي دخلت للدار وانا مقاتل مع لو ديسك دور ديال دريس. Il est super sécurisé et il est pas connecté au serveur. وشنو درتي؟ مشيت sur place على رجلي. كيفاش؟ Tu es rentré par effraction dans la société واش حماقيتي؟ En brouillant leur système de sécurité infaillible. Et j'ai tout copié sur le disque dur. شنو لقيتي؟ J'ai pu geler les transferts et bloquer tous les comptes. شحال كانت لا dernière transaction؟ Sophia, ماشي في تليفون. خصني نتلاقى بك. دابا Ah, d'abord. مازال ما غسلتوش. J'ai verrouillé le disque dur et sécurisé. خصني نعطيه لك فيه كلشي. هادشي اللي كدير فيه راه صعيب. واش عارف راسك اش كدير؟ إلا كل واحد فينا بقى ساكت ومخلوع حتى حاجة ما غادي تبدل وغادي يبقاو دايما دايرين ما بغاو. انا خايفه عليك غير انت. مشيتي بعيد بزاف وما غاديش يدوزوا عليك هاد المره. لا صوفيا، انا اللي ما غاديش ندوز عليهم هاد المره. غادي نوري للعالم شنو هو الوجه الحقيقي ديال السي دريس. كريم عافاك فكر شويه وما تزربش. صوفيا، شفتك بحال بغيتي تخوي بيا. انا معاك ومن ديما. غير ما كنتش كنتخيل كتوصل حتى لهاد الدرجه. فين نتلاقاو باش نعطيك لو ديسك دور؟ Dans 30 minutes dans le café habituel. Ok, excellent. À tout de suite. Ok, à tout de suite. صوفيا، غادي نتعطل عليك واحد شويه. ملي خرجت من الدار واحد الصاد ديال دريس تابعني. نتلفو نخلط عليك. لا لا، انا اللي غادي نجي عندك. صوفيا، أنا ودرتو. أنا جاي عندك. صوفيا! صوفيا! جاوبي لي شنو صوفيا! صوفيا! ils ont pris le disque dur! صوفيا! صوفيا! صوفيا, aide-moi, ils sont en train d'attraper mon camp! Sophia! Sophia, mais qu'est-ce que tu fais? Ah, on est là, Sophia! بنتي الله معاك ياك لاباس مالك رجعتي اش عندك صوفيا رجع لها بنتي اجي تكلمي معايا قولي لي اش واقع بنتي الله يهديك حلي نهضر معاك حلي بنتي راه منين جيتي والتليفون كيصوني وهذا الشيء راه مهوني عليك صوفيا راه ما عندك علاش تخبي عليا انا راه امك وبحال صاحبتك واللي تقالت عليك خففت عليا ايوا حلي بنتي الله يرضي عليك خليني عليك ماما من بعد نعاود لك كريم يكون صوني عليك شي 20 مره Sidris, l'une des personnalités les plus actives et dynamiques sur le plan social et associatif. Sa modestie et son dévouement pour les causes de son pays l'ont rendu très populaire. العفو العفو هادشي اللي كنقوموا به غير واجب المجتمع عطانا الكثير ودابا جا الوقت باش نردوا له واخا غير شويه غادي تسمحوا لي غادي نسحب عندي اون اورجونس غادي نخليكم تكملوا مع مادموزيل ايمان هي عندها المام بهذا الشيء اكثر مني Je vous souhaite bon courage. Et encore une fois, merci pour votre intérêt à notre humble personne et à notre société.
Alors فين وصلتي؟ J'ai essayé pas mal de pistes. C'est un code spécial. Très compliqué à trouver. Mais c'est un ingénieur comme toi qui l'a mis. Et le plus facile de mettre un code que de le trouver. Oui, Sidi. مازال ما دازوش الفلوس. Tout va bien. Qu'est-ce qui se passe? On a juste un petit problème qu'on va régler rapidement. C'est quoi ce délire? C'est le système de banque qui bug et عندنا 24 ساعة ونكونوا قدينا المشكل. دريس هادشي ما فيهش اللعب 24 ساعة. Non, même قبل. غير بغيت ناخذ شوية ديال لا مارج. Sophia Sophia, Jaoubini Sophia Jaoubini, qu'est-ce qui se passe? Sophia, réponds-moi. شنو دابا غادي تجي ولا لا؟ كيفاش غادي نجي لصوفيا؟ انا قدامك. شوف الله يخليك، داكشي اللي وقع لكريم وداكشي اللي شفت بعيني راه خايب بزاف. سي تو فو جوار راه سي با البون مومون. صوفيا عافاك تسنايني، ما تسمحيش فيا. غادي ناكد لك انني كنشوفك ولكن ما كتشوفينيش. عافاك تسنايني. صوفيا صيفط لك صورة في الميساج، شوفها عافاك. Sophia, t'as d'abord. Sophia, tu es la seule personne avec qui je peux communiquer. Parce que tu es le dernier numéro que j'ai composé. S'il te plaît, Sophia, aide-moi. Je comprends plus rien à ce qui m'arrive. Aide-moi, s'il te plaît. ما j'arrive pas à croire à tout ça. شفتك بعيني حتمتي وداروك في الكفر. يلا كنت غادي نعيط للبوليس وانت عيطتي ليا. Sophia, عقلتي من والديا ماتوا. كنتي الوحيدة اللي بقات بجنبي. Tu as cru en moi et tu m'as aidé. S'il te plaît, Sophia, j'ai encore besoin de toi. Crois en moi et aide-moi. عافاك Sophia, تيقي بيا. Est-ce que tu as bien vérifié le nouveau système? هاد المرة نسى اللي غادي نعلق من رجلك إذا لقيت لا موندغ فاي في لا سيكوريتي. راك شي بعينك السي ادريس. ما كاينش اللي يقدر يوصل لك دابا. انت بوحدك اللي تقدر تحل وتسد الباب. صافي السي ادريس. إلي فيكسي. صافي سير انت. أنا غادي ندخل الكود. صوفيا شفت الكود ديال الكوفر فور اللي فيه لو ديسك دور ولكن ما نقدرش نحلو. علاش؟ كنحاول نقيس لي زوبجي مي سي امبوسيبل. سي امبوسيبل دو لو ريكوبيري الوغ. ما حتى كاينه الحياه كاين الامل. حياة je suis pas si sûre pour toi. Mais pour toi c'est encore le cas. Et c'est ce qui nous sauve, alhamdoulilah. Karim Karim. Je pensais à une solution et j'ai trouvé. Bonjour. ياك فهم زين. Sidris, bonjour. Sophia, animatrice Hit Radio. Cédric n'a pas le temps. Sécurité. Ça va Iman. Laisse la demoiselle s'exprimer. شحال بالخطر لا صوفيا. بغيت نعرض عليك سيدريس ليميسيون ديالي يديك معانا ليميسيون دو موند اسوسياتيف كما كنعرفوا كاملين vous êtes une fierté nationale في l'engagement associatif et social. العفو. كنت صنت ليميسيون ديالك ملي كنكون في الطوموبيل. البارح هضرتوا على المبادره ديال ديري يديك. سيتي سامبا اي تري انتريسون كوم ديبا. داكشي علاش بغيت نعرض عليك ليميسيون ديالي وتشرفنا في الاستوديو. Excusez-moi, c'est pas la bonne. نجي لا علاش لا. انا اللي غادي نتشرف ندوز مع اون انيماتريس انتيليجونت اي تري شارمونت كون فو. وفوقاش؟ غادي نشوف لاجوندا ديالي ونعيط عليك. À très bientôt alors. Très bien. Sophia, tu récupères l'oreillette qui est sur la table. Ça nous permettra de communiquer beaucoup plus facilement. C'est bon, elle est connectée. Prends ta carte de visite, pose-la sur le support en verre et insère-la dans le robot scanner.
Le robot scanner a identifié 2 empreintes digitales différentes, la tienne et celle de Driss. Sélectionne l'empreinte de Driss et envoie l'impression. Va récupérer le pouce. Et fais gaffe à ne pas laisser tes empreintes sur le pouce. Attrape-le par le support. Ça ressemble à ça, le pouce de Driss. Sophia, on n'a pas le temps de rigoler, on y va. Sophia, ردي البال، خاصهم يكونوا les empreintes كاملين. Ça marche pas. Réessaie et pose ton doigt doucement. Ok, c'est bon, ça marche. Tu dois récupérer la clé. Elle est dans le premier tiroir. Fais vite, Sophia, fais vite. Sophia, compose le code hashtag 0511. Hashtag 0511. C'est bon, c'est ouvert. Vite, Sophia, prends le disque dur. Fais vite, Sophia, fais vite. Je n'y arrive pas. Il est fixé. Réessaie encore, Sophia. اش تديروا هنا؟ لك جنون امين وانا هكا ميز غير بوحدي شي قاعد صناقي قاعد درت فيهم لقيت منديل قول لي كيفاش مدي؟ كسيده كنت فيها العياقه بزاف تنطير اخوك ميكانيك عندي مع الحديد عمرني ما نويت تجي فيها ساعه الحديد غدار ما عندوش صاحب اللهم زيرتي معاه وخديتيه بالعقل تيغفلك ماشي غير الحديد اللي غدار حتى بنادم قول لي وقت مع دوك المقندفين اللي جمعوك كيفاش فراسك هادشي؟ ويلا قلنا لك ما كاين ما يدار اما النهار اللي متي وانا حاضيك ولكني بان لي عندك حساب كبير مع دوك المقلضمين اللي لاحوك في الكفر الحساب ماشي معاهم مع الباترون ديالهم اما هما غير تينفذوا الاوامر بالعقل واش معاك جمعه نيتا فريكس قيتي فيا شتا شنو طرا؟ اش طرا كاع ضربتي الجورنال ويطير ليه كون غير خليتينا شفنا الصفحه ديال الوفيات شكون اللي مات اليوم وانت جاتك عادي انني نقيس الجورنال ويطيح ليه اسمح لي ولكن الا قست الجورنال نقدر نقيس بزاف د الحوايج اخرين وياه بزاف ديال الحوايج مثلا انا والله شديت واحد النفاخه طايره لواحد البروج على فايت لي قستي ولا حركتي شي حاجه ولكن خاصك هذاك الشيء ديال لونطرينمون فهمتيني الا درتي معايا مزيان نعلمك بزاف د الحوايج مثلا شعل التلفازه الا ما كاين حداك حتى شي واحد ولا بغيتي تصفق في شي ماتش يكون واعر ولا تكونوا شي واحد وهي غاده كيفاش تدير؟ ايوا ما تسربش عليا انا راه عامين عا باش فهمت انت باغي به فيه مازال ميت صغير مازال خصك تقدم باش تفهم كل شيء ولكن ما تخافش نوافي معاك كون هاني هاد القضيه مهمه بزاف عندي ضروري خصني نعرف كيفاش درت لها ضروري وما ديرش ليا البلبال على الجورنال هنينا صاحبي شو تفرج كاع بنادم تيجري كاع ما جايبين الدنيا اخبار ومنظار فيهم دابا حتى حنا كنا هكا تمنظر ضروري خصني نعرف كيفاش درت لها ضروري واش انا مخدم معايا بنادم ولا حيوان ولا شنو؟ بنادم اسي ادريس بنادم ولا نتوما بنادم وكتفهموا كيفاش ليستوار ديال لا ريكونيسونس ديجيتال كتقول بلي انا كنت هنا البارح وانا ما دخلتش؟ يقدر يكون سيستم مازال جديد وكيبوكي نتوما اللي بانتو ليا كتبوكيو ما فاهمين والو حالين فمكم بحال البهايم تقدر تكون جيتي بالليل راه كتجي وكتنسى غادي نعلق والديك من رموش عينيك نوريك جيت ونسيت شوف الا ما جبتوا ليا شكون اللي دخل البيرو ديالي البارح غادي نصيفط والديكم بجوج يتعاود لكم الفورماتاج فهمتوني يلا خبروا لي دابا وجهوا لي Oui, Igor, tu viens tout de suite. C'est urgent. D'accord. صوفيا Oui. ما عرفتش واش هاد الصحفي اللي كيكتب على دريس صحفي نيت بصح ولا غير طالب معاشو ما فهمت والو في هاد الارتيكل ما تنساش بلي دريس كيعرف مزيان كيفاش يلعب لعبتو بزاف ديال الناس عالطين فيه ما عمرك ما تخليهاش نوطر عليها ديما قضيه غريبه بزاف tu m'étonnes هادشي كله انت اللي فيه راه غريب جي بي توشي ان جورنال سيريو تري بون نوفيل هي غادي تقدر تجيب لينا الديسك دور نو سي امبوسيبل باقي ما كنقدر نتحكم في الحوايج وكيفاش قصة الجورنال انت شتي هاد لاطاف غادي نحاول نحركها شوفي شي حاجه ناقصاني ما عرفتش شنو واقع ناقصك انك تصنت لي وتبع كلامي اسكت اصاحبي شنو قلتي لا والو
قلت كاع الا وصلت لو ديسك دور ما غاديش نقدر نقلعو من بلاصتو علاش؟ حيت ضروري خصني لو كار ديالي. Et c'est quoi la relation entre ton corps et le disque dur? بور ديبلوكي لو ديسك دور ضروري خصها لومبرانت ريتينيان ديالتي. واعره عندك هادي. داكشي علاش ما قدروش يحلوا الديسك دور. انت هادي تمجدتي فيها، برافو عليك. ولكن خساره ما كنتيش عارف راسك تفرق مع راسك. عرفتها صوفيا، وضروري خصني نلقى راسي، خصك تعاونيني. Il nous faut l'œil de celui qui a codé le disque. Comment ça, l'œil? Il faut l'œil, car le disque ne pourra être déverrouillé qu'avec la reconnaissance rétinienne. سنجيب لي لو كور ديال كريم دابا. صوفيا، عقلتي على مول لاسورونس اللي عطاك كاع لي زانفورماسيون؟ عنده 35 ans plus ou moins وصوته عادي. داكور. غادي تدخلي لو سيرفيس ديال انو يبدل صوتك وغادي تقلبي على شي صوت كيشبه عليه. Et après, tu contactes le propriétaire de la voiture. D'accord. لا خليك اسيدي واش انت هو ولا فاتور يماتريكولي 31289 H6. يا سيدي راه يومين هادي باش ديكلاريت عند البوليس سرقوها ليا. شكون انت ولاش كتسول؟ انا سيدي من لاسيغونس ديالك عيطنا ليك باش نتاكدوا من الخبر ونصحوك باش علمنا جو. ديالي قبل ما تقعد 48 heures. ولكن انا ما مسوليش على السرقه في لاسيرونس. دوماج كون راح نعاونك باش تلقاو ولا عاودناك فيها. سمح لي عافاك عندي كليان واحد اخرى. خاصني نقطع. وهذا علاش اش عارفو. Allô, Sophia? Oui. Trie le registre des déclarations de vol. Maintenant, tu as accès à toutes les déclarations de vol du mercredi. شنو؟ شي خطير اللي كديروا فيه، يشدوكم البوليس يديوكم الكاشو، تبردوا بجوجكم. تتهاكيو البوليس، بغيتو تمشيو فيها خلا. انا ما معاكمش. جنوب ما شفتوني ما شفتكم. وفي انت ميت، ما كاين اللي يديك العكاشه. اللهم نموت اخويا ولا نمشي للعكاشه. كريم ما عمرك كتهضر. لا والو، قصه اخرى هادي، حتى المره اخرى ونعاود عليك. سي بون لقيتها. فوغيغ الحي الحسني. اكسلون، يلا نمشيو. تخلنا عليك بالله، ما تخليوناش نرتاحوا شويه. من هنا لهنا بزاف اصاحبي. انت بنادم ما تخليوش يموت حتى في راحته. وناري الاراره حتى في الموت. ولا لا. الو صوفيا، عماد وفؤاد جايين موراك. غادي نشوف كيفاش نعدلهم. سيري قلبي على الطوموبيل دغيا. اش هادشي؟ ياك مجنون تاني. اش مجنون شمن ولك حل؟ قلب معايا. ناري ونشدهم. اش معايا لهنا اش؟ Sophia, je suis déjà dans la voiture. D'accord. Je t'attendais. Démarre la voiture, vite. يا با كلي. بلاتي نشوف كيفاش ندير ديماريها. ولا لا، تتشفروا الطوموبيلات. ودابا الا طلبتوني ورغبتوني تواضع وغادي نعتقكم. ماشي الوقت تاع الهضره الخاويه دابا. شتي دابا وانت خسرتيها معايا وانت عارف بلا بيا راه ما تقدر دير والو. Super. Ça y est, je l'ai trouvé. كلاس مون فخير. طنطن 4 جيجا كاين يسك سربك. ولا لا. Tu vas me lâcher maintenant? Mike, qu'est-ce qui se passe? Le téléphone décharge عليا. خاصني ضروري ندوز للدار نجيب الشارجور. ما عندكش الشارجور ديال لا فواتور؟ لا خسر ليا. ان توكا كان خاصني نجيب اون غوشارج زين باش نهضر معاك مرتاحه. صوفيا، عافاك حلي الكفر. ما نقدرش نشوف الكار ديالي. جو كومبرون. تا انا صعيب عليا بزاف. حلي عافاك. بعيده الا شدونا البوليس مشينا فيها. جوج الحوايج تيخلعوني، الكوميسير اللي عندنا والموجه ديال البحر اللي صرفقك فيهم كتصمك ما كترجع تسمع على سيمانه. صافي قولي. ولا لا
ولالي والله سي دريس ما عرفنا كيف خرجات حتى ديمارة الطوموبيل تا وزادت. شنو قال لكم الاساس؟ قالت لي صحفيه خدامه في غاديو ودايره تحقيق على السيارات المسروقه. ما هي زوينه وبوغوسه وكتعرف تهضر، هضرت مع دوخاتو ودارت اللي بغات في الاخر. ايوا دابا ملي القضيه فيها مادموزيل صوفيا دابا عاد غادي يزين اللعب. مادموزيل صوفيا، شكون معايا؟ اسمحي لي ازعج الراحه ديالك، وانا عارفك ما شاء الله ما كتساليش من التحقيقات. دزنا عندك للدار وما لقيناكش، قلنا ناخذ معنا شي حاجه اللي تفكرنا فيك، ومن هنا تجي تزورينا. اش كتقول؟ على من كتكلم؟ والديك ربطتهم وجبتهم معايا. لا والدي لا ما داروا لكم والو، ما عندهم حتى علاقه بهذا الشيء. ما تخافيش، ما حسوا بوالو، خدرتهم وجبتهم مرفوعين. ناس كبار وتحتهم على قد الحال، غادي يموتوا غير بالفقصه والخوف. ظريفين مساكن، استقبلونا وجدوا لنا كاس داتاي مشبشب. خليهم عليك عافاك ما تقيسهمش، حرام عليك والدي لا ما ذنبهمش. بلا ما تغوتي، غوات ما ينفعك بوالو. جاي ندير الهوكا رقم 7 مساحة القناطر قريب الكارير ولاد الجبيهية، وعندك تعلمي البوليس. فؤاد يتقلق وعزيز عليه يذبح ويشرح. مالك سكتي؟ والديك تيتسناوك. ما كاين والو، ما لقيت والو. قلت لك بلاش الكوميساريه ما تلقى والو. سي بون تو مستريس. لا تندخل لهنا تنبدا نفيبريها بوحدي. اش تدير؟ تتسحب راسك في فاكونس هنا ولا مالك؟ كنلعب باش نخوي دماغي وما نبقاش معصب. والله الا زوينه عندك هذه، تتلعب باش تخوي دماغك وما تبقاش معصب. وشنو هي هاد اللعبه؟ الزحام، لو جو اللي في لاعبين ديال انوي. ما عمرني سمعتها، انت نعرف الناس تيلعبوا في التيرانات، في البحوره، في الجرادي، في ديورهم، وانت تتلعب في الكوميساريه. وراك علامه جونوم. كريم نيري الكوميسير. بركه من هذا الحماق ديالك، دير لينا فيها فيلم ديال الخلعه، بحال الا ما عرفتيش انا الكوميسار ما يقدرش يشوفك. انا يشوفني ولا ما يشوفنيش، هذاك الشيء ساكن ليا في العظام ديالي من الصغر. كنموت نمشي حاجه سميتها كوميسير ديال البوليس. الكوميسار ديال البوليس كيعاون الناس، الا ما درتي والو ما عنده ما يدير لك. انا راه كانت الوالده تتسخرني، نجيب لها الخبز من الفران، تنقطع عليها غير دغيمات من الوصله، تتبقى تحلف عليا، تتقول لي والله نشدك تنديك الكوميسير يهرس لك هذوك السنان. داك الشيء راه كابر معايا في لا بسيكولوجي ديالي. لقيتو. اهلا صوفيا. تفدني، كاين والو. انا بغيت نعرف شنو كنتي كديري في الفوريال، واش من علاقه عندك بالطوموبيل. بغيتك تعاودي ليا كلشي دقه دقه بشويه عليك، ما بغيتك تنسي ليا والو، تعاودي ليا كلشي. اش من علاقه عندك مع مول الطوموبيل، اش من علاقه عندك مع الاساس والفوريال. والو غير كنت كنجمع دي زانفورماسيون بور ما كرونيك على الطوموبيلات المسروقه. فؤاد وجد لي الدوزان ديالك. هي الاولى خويا العزيز. شوفي انتيا، داك الكلام الراديو ديالك ما كياكلش معايا. ولا لا زوينه عندها هاد الموسيقى. ما عرفتش علاش ما كتشوفش. تكون تلقاتها وبركات تتفوج على راسها، ولا نساتها وضرباتها بشي نعسه، ولا كتدوش ولا كتغدى. عرفتي توحاش هذوك الطواجن ديال السردين بالخضره، تندير ليه مطيشه وبصله، تنموت على هاد الموسيقى. يا اما تقولي لي فين كاين لو كور ديال كريم، يا اما انتي وهاد البابا العزيز ديالك غتلحقوا عليه فين ما كان. C'est bon. Je vais vous dire où est le corps.
شوف اللعب ما معناش حركه هكا ولا كذا نشرحك ونخليك هنا. S'il te plaît, tu le fais mal. غير بشويه على يديا. انت اللي تزيري معايا ما نخرجوا من هنا حتى نخرجوا معنا للكاخ. الله يخليك ما جبركمش واحد السيد مين في هاد اليومين سميتو كريم. هو كاين في لامبا. ايه خويا العزيز تفلى عليا هذا ماشي كريم لينا. كريم واحد اللي كنعرف سرقات لي طوموبيل وكان غادي يدوز معايا في ليميسيون ديالي، هو هذاك اللي في لامونك تثق بيا. نثق بك نثق بك وتفرجي معايا في ليميسيون ديالي حتى انايا وتعجبك. خويا كما كتقول الحقيقه راه بانت ليا نيه. زيدي قدامي. ياك ما تكون دوشات ونعسات ولا واقيلا تطيب الغدا ولا واقيلا تطيب مسمن ولا نسكت وننيك. كتضحكي علينا كاش تدخل قروده. انا نوريك الضحك مزيان الضحك حتى تجري. لا لا راهي ما تفهمناش في الهضره. قدامي ما التليفون كيسمع شكون عيط لك دابا؟ ما عرفتش شحال التليفون عندك شوف بعينيك. تسطي عليا التليفون ديشارجي. داك اللسان اللي غنقطعو ليك حساب كاين برنامج هنا ماشي الراديو. هنا تقري ولا ما قريتيش غتندمي على حياتك كلها. نعم السي ادريس الامور كلها تحت السيطره. هي حدايا جبتها هي ووالديها دروكيتهم وجبتهم معايا. كيفاش؟ بركه من الله بالدراري قتلوا لي الزمر باش تهضر بالهليك زيه ليها. هات قرا السي ادريس هات قرا الا حنا كنلعبوا هنا. يلا طلقوا راسكم ذبح وسلخ ولا غادي نبدا بك انت الاول. ما نقتل حتى حد لا قرات ولكن ما هضراتش الله يرحمهم ويرحم والديها. دريه صغيره جالسه تشطح فيكم القروده الله ينعل اللي رباكم رجال ديال الكرتون. دابا شويه يكون عندك خبر زين ان شاء الله. يلا طلقوا لي الفراجه وبركه من التمرضين. واخا السي ادريس. كيعجبني البرنامج ديالك. كيعجبني واحد البرنامج واحد اخر ديال داك الكزار عرفتيه اللي كيعلم الناس كيفاش يفصلوا الحولي. تعلمت منه بزاف ديال الحوايج نفصل وندبح ونسلخ ونعزل الهيدوره من اللحم. يلا دغيا قبل ما نتكرفسك على الذبيحه ديالك. بواد فوكال ما يمكنش ما تجاوبنيش. غتكون وقعت لها شي حاجه. غتكون حتى تاكل شيبس ولا كوب كون. عرفتني محتاج لها ونقدر نعيط عليها في اي لحظه. بحال والو تكون ما بقاتش حاملك تتشوف منك المشاكل. ما كاين لا سينيمات لا ريستورات غير السبيطارات والكوميساريات ولا فيراي. انا اللي ما بقيتش حاملك لا نشوف كنسمعك. هو سكت وشوف واش دير دابا راه انا اللي بقيت لك. اما صوفيا بح داها البحر عيالات راه غدارات راه اللي بغا يتيق فيهم وزيدون ما صالح لوالو بنادم ميت. كي دير دابا هي في العماريات تقدر بوحده بحال المستيق. سي بون جي تروفي جو في لا جيولوكاليزي غنقول لك فين هي. الا عرفتيها فين كاينه نعرفك اوعر ميت تشوف المود ديالي. قروده حنا هنا شي فين وصلتينا؟ راه شي كيتو شي حاجه نقطع على اللسان هنايا. اعتقد صاحبي اللي صالوبارتي تعدى ولا لا ديالو. حسيتي باش حسيت؟ ما حسيت بوالو واقيلا الهونغار خاوي غير الناموس والكراد. ما بغاش انا نعطيك لي لينيرجي ها يوغا. ولا لا بسم الله الرحمن الرحيم. لي صالوبار بيان جوي فريكس ضربتي سا ميغ تتفزع. اش درتي ليه؟ اش وقع؟
دابا نوريك شكون انا. ولا لا صفي قولي لونترينور ديالك يعني كلشي بيسا فريكس. غير سمح لي يا سيدي، هادشي اول مره كيوقع لينا. داكور داكور. بغيت انا غير نعرف كيفاش مرا دارت فيكم نتوما بجوج هاد الحاله؟ واش هي سبع وانتوما نعجات؟ والله ما عرفت ما نقول لك اسي ادريس. خاصك تقول لي شكون. الا كانت بوحدها خصني نعرف، ولا كان كاين شي واحد كيعاونها خصني نعرف. دوي وجه الخساره، راه غتمشي ديكلاري لينا في البوليس. في الحقيقه عرفنا وما عرفناش. هذه هضره خاويه، كيفاش عرفتوا وما عرفتوش؟ الجنون اللي معاه ولا صحاب الهونغار ما حملوناش، هما اللي جراو علينا. راكم متخربيق، سيروا تبعوها وما تفلتوهاش من يدكم قبل ما سلم بينا، وجيبوها لي باش ما كان حيه ولا ميته. ولكن السي ادريس ما كاين ولا كاين ولا والو، يلا سيروا. مشكله هذه، مرا صالخه ليا جوج ديال الوحوشه وما راضيينش يقولوها. الجنون لو واش الشياطين. هاد العريه كامله فيك، بطل من ابطال هوليوود. شويه وصافي. اش من شويه وصافي؟ ما خليتي لي سوبر هيرو امريكان فين يبانو؟ مون سوبر هيرو. كي بقات بنتي العزيزه ارتحيتي شويه؟ شخباركم يا بابا؟ الاحسن برا، شحال هادي من درنا شي سياسه بحال هكذا. السيستو على نيت. كي بقاو لاباس عليهم؟ الحمد لله، جايبين الدنيا اخبار. من الاحسن تخليهم خارج من هذه القصه. غنحاول، ولكن هذا الفيلم ديالك ما بغى لا يتسالى. خاصك تجي لعندي لوبيتال باش نخرج لو كور ديالي. ها اللي قلت، ما كتسالى حاجه حتى كتبدا حاجه اخرى معاك، الله يستر وصافي. خليك ديما في راسك ان هذا الشيء كله في مصلحتنا ومصلحه بلادنا صوفيا. انا معاك، ولي ليها ليها. عرفتي يا فريكس، بلا ما دير الميسكيلاسيون تدير اللي بغيتي، تخرج كيما بغيتي وتهز اللي بغيتي. وايماجين تدخل ليكيب ناسيونال تولي انت هو انترناسيونال، تجيب لنا لا كوب دي موند. واش شفتي اللي شفت؟ شفت ناري ما عرفتش شي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تنساش انا راه لونترينور ديالك، تبع الخطه تربح. الو سوسه؟ كريم، ما قدرتش نجي دابا، داك جوج مساخيط مازالين تابعيني. يلا دخلت لواحد القهوه باش نتخبى على ما يمشيو. صوفيا؟ والله لا صوفيا. فين هاد الغبور؟ اكسكوز موا. اهلا ساره، شخبارك؟ صافا؟ فين هاد الغبور اختي؟ ما تعيطي ما تسولي ما والو، ياك ما لقيتي شي خدمه واحده اخرى؟ شتك ما كتجاوبينيش، ولات فيك العياقه؟ لا والو، غير مع واحد لافير. واحد لافير معايا انا صوفيا. تعرفتي على شي واحد ياك وغادي تزوجي، كتوجدي العرس بلا خباري زعما. صحابك ما نعيقش بك. كون غير كان داكشي اللي في بالك، واخا ما باليش في الزواج. زعما كرهتي. مع من كدوي الجنيه في التليفون؟ شتك كطلي تعطل عليك ياك؟ شكون هذا؟ شو سميتو؟ شحال عنده من عام؟ وفين خدام؟ عنده خوه؟ عنده صاحبه؟ صوفيا، بغيتي تعرفي كلشي؟ كلشي. تبعيني. محاشة جد اولالا ديالك خلاتنا بلونطين هنايا، بقينا نتسناو. شكون انت؟ فين صوفيا وعلاش لابسه حوايجها؟ شويه خويا خلعتيني. صوفيا سلفتني حوايجها باش نلبسهم، بغيت نعجب خو خطيبها، وانت مالك علاش كتسول؟ انا ما مالي والو، انا باغي صوفيا. صوفيا مخطوبه، وحل عينيك غير شويه ويبان لك ما احسن. ياك ما انت هو خو خطيبها وشد فيا، ياك انت هو خو خطيبها. شوف راه ما تلقاش معايا المشكل، انا باغا غير ولد الناس نكمل معاه حياتي وصافي. والله يشفي لك هذوك الناس، وريني فين مشات صوفيا. واخا ما يكونش ولد الناس كاع، مالوش بغا يكون ولد جنون، المهم راجل وصافي. ياك ما بديتي كتغير ياك. الرجاله ديال اخر الزمان. هاكي مليتين تعيطوا. ها؟ حتى انا باغي نتزوج، صافي؟ بصح؟ سلام. سوربريز، ولالي ديالك تبدلات عليا كلاس. زيانت البوكوسه ديالك، ما بقاش تلبس هذوك اللوان ديال لي كاميليون. الو صوفيا،
كيفاش بقيتي؟ سافا كنحاول. اسمحي لي لا درتك معايا. على بك راحه سيدي، غير يلا. اسمح لي يا سي دريس، والله ما عرفت فين نخبي وجهي منك. ما كانش بدا كتفوت لنا، دايره كي الزواق. كل ما كتقول شديتيها كتعاود تفوت لك. واخا صافي انا غادي نشوف ايغور يطلع علينا فينا هي. لا سي دريس، اتهنى. انا لا نتكلف بهم، منين شد نخرج من القديم والجديد. انا غادي نعيط لكم، خليكم بلاصتكم. اجي عندنا شويه د الوقت. اش بغيتي بالوقت؟ نرجع عند صاحبي تنحقق معاه نشوف شنو تحت راسنا. تكمل. ما غاديش نمشيو لامورك. عندي لك واحد الخبيره باقا في المكتب. ديما اجي معايا وغادي تفهمي كلشي. قولي عافاك، درني راسي فين غاديين؟ قول لها جنون راه غادي يسكت لها القلب، راه عندها القلب فراجيل. كريم ندير الكوما. كريم علاش ما قلتيش لي بلا راك مازال عايش وراك غير كوما؟ حيت ديك الساعه اهم حاجه كانت عندي هي نفكك من دوك المجرمين. كاينه حاجه اخرى سكتنا، ما عنديش الوقت دابا. ما نقدرش نخرجك في هذه الحاله. ضروري الا بغينا لي زومبرانت ريتينيال. ما يمكنش، الا خرجتك غادي نعرضك للموت. مادام عايش كلينيك مو خاصك تبقى هنا. كيفاش دابا؟ درنا هادشي كامل على والو. ما تقولش والو، الا بقيتي عايش هذاك هو الربح الكبير عندي. الامل قليل في الحياه. الا مازال الروح كتطلع وتهبط راه كاين امل. بغيت غير نقول لك، قول لي شنو؟ انا هو هذاك البوغوس اللي مجبد حداك ما ميتش غير كوما. هذاك الشيء علاش مكونيكتي انا وياك. هادشي علاش مصدقني؟ لا بغيت نقول لك هذاك فؤاد وعماد وجوه مدى دخلوا للسبيطار قرروا بوصلوا ليها. صوفيا، عماد وفؤاد داخلين السبيطار جايين عندك، خاصك تمشي بحالك دابا دابا. Igor, tu peux me dire exactement où il se trouve? Ok, très bien, merci. شنو قال لك؟ Chambre 0511. ما غاديش نمشي من هنا حتى يخرجوا ونمشيو. خصهم يمشي يشوفوك صوفيا. اصلا الجهه ديالهم انا ما مريحانيش. Va te cacher derrière la voiture. داكوغ، ما غاديش نمشي حتى يخرجوا ويمشيو. لا يخطيك صوفيا. اي اش كديروا هنا؟ ما عندكمش حق تكونوا هنايا. ايسي سي لي سوان انتنسيف. اسمح لي يا سي الدكتور، هاد السيد صديق ديالي عزيز عليا بزاف، ودي مده وانا كنقلب عليه. مسكين هذا الولد، النهار جا لهنا هو في الكوما، عمر شي واحد جا سول فيه. مسكين كريم ما عنده حد، غير حنا اللي صحابه. والله واش ديت هذاك اللي ضربو بالطوموبيل حتى نسخو تنديلوها حتى هاك نعضو نردو بياس ديتاشي. مسكين. وي كان كريم سي دريس. فين لقيتوه؟ راه في السبيطار ما ماتش. واش كتسنى الكلب؟ جيبوا لي دابا. لا سي دريس، يقدر عادي يموت لينا في يدينا. جيبوا لي حي ولا ميت، الا ما جبتيش انت اللي غادي نصيفطك الكوما. خويا العزيز كاع ما جاش قدي هادي. انت مكلخ، فاضل تمشي تحقر على واحد كتافك كتافو معدي على واحد صغير منك. حتى دابا باقي الحال. اجي لهنا قبل ما تمشي دي معك هذاك.
Ça ne marche pas. Essaye encore, Igor. Ça ne marche pas. Tu as demandé le corps, on te l'a ramené. Je vous explique. Le corps a besoin de son âme pour que ça marche. On s'en fout de son âme. Tu as dit la reconnaissance rétinienne. Tu as son œil. Alors fais ton travail. Oui, mais les yeux sont le miroir de l'âme. S'il n'y a pas d'âme, ça ne fonctionne pas. Tu te fous de moi ou quoi? Je veux rien savoir. Si vous le permettez, je l'amène dans mon labo et je lui fais un traitement spécial pour qu'il retrouve son âme. À ce moment-là, l'ouverture du disque dur est garantie. عرفت فين كاين اللابوغاتوار ديال إيغور؟ ايوا شنو ناوي دير؟ Il est super sécurisé. Difficile d'y accéder. Il te sera impossible de pénétrer dans le laboratoire d'Igor, car il y a un détecteur de mouvement infrarouge. Kenin les caméras de surveillance qui détectent la chaleur thermique. Il y a du matériel médical, des outils de chirurgie et de médecine. Où le corps d'Yali est lié au serveur, à son ordinateur et au disque dur. Et alors? Je sais pas, Sofia, bark ma عرفتش. Karim? Oui. C'est toi qui manipules le clavier? Oui. ولكن بزز باش كنقيس لي توش. صوفيا خدي بلاصتي ما كنقدرش نتحكم فيها برك. Sofia, essaie de désactiver le système de sécurité infrarouge. Et surtout n'oublie pas les caméras thermiques. Non, ça fonctionne pas. كيدير ليا كود ايروني. واش حنا خيال ولا جنون ولا شنو؟ غيسي وهاد المرة دخلي الكود اللي طلع لك. تنظن حنا جنون. نو والو. احسن ما كاينه عنده هي هذيك اللي فيها القلب تيضرب. تنموت على الموسيقى ديالها من دخلوني للسبيطار هي اللي تنسمع. اتونسيون ليكستونسيون تمشي تتقيسها تطفيها تمشي فيها خلا. الوفي انت ماشي جن انت ان جيني tu as trouvé la solution. طلق مني انا عارف راسي من الصغر انتيليجون. صوفيا الطريقة الوحيدة اللي نقدروا ندخلوا بها في اللابوغاتوار هي l'électrocardiogramme. كي غادي دير؟ C'est l'unique faille qu'il y a dans le système de sécurité. إلا قدرت ندخل نقدر نستوبي كاع le système de sécurité. كريم مالك؟ شكت تمشي وتجي اش وقع لك؟ كريم فين مشيتي؟ كريم اش وقع؟ كريم فين مشيتي؟ قول لي اش وقع؟ كريم ولا لا طفي قولي ما تمشيش وتخليني بقى فيك هاد الشارج. ولا لا كريم